كلمة السر المرة دي مش الأساتذة، لأ، كلمة السر عند الطلبة اللي قرروا يكونوا فارقين من أول يوم ليهم في الدراسة الجامعية. كلية الهندسة الطبية جامعة المنصورة اللي ليهم في كل خطوة أثر وعلامة تطمنا على المستقبل، مستقبل الجامعة ومستقبل البلد كلها. اللي بيعملوه هو خطوة على طريق ربط الدراسة بسوق العمل واحتياجاته. الطلبة بتعمل مشاريع مش بهدف التخرج، لا، بهدف خدمة المجتمع، بحيث انها بتطبق على ارض الواقع. وكان اول مشاريعهم هو اختراع جهاز تعقيم للمناظير، انتجوه بقيمة 20,000 جنيه بس، رغم ان تكلفته 120,000 جنيه في الخارج، وتقدموا بيه للحصول على براءة اختراع. الفكرة كانت تصميم غسالة للمناظير بتكاليف منخفضة، لأن اللي موجود زيها في السوق. الحقيقة المنتج تم تنفيذه وتصميمه from A to Z كاملا، من أول الكنترول لحد التصميم النهائي للشكل المنتج بتاعنا. فهي دي كانت الفكرة الأساسية للتنفيذ عندنا. بالنسبة للمنتجات اللي في السوق، طبعا سعرها أعلى مننا، سعرها بالنسبة لنا يعني أسعار خيالية. احنا عشان كده اصلا بدانا نفكر في تنفيذ المشروع ده. بدانا بتنفيذ الدايره الالكترونيه للمشروع وتصميم البرنامج الخاص بتشغيل غساله المناظير، وقمنا بتجربه الدايره والبرنامج للتاكد من ان هم شغالين بشكل فعال. بدانا بتنفيذ البادي الخاص بالغساله، وبدانا ان احنا نتبع الابعاد الرسميه لبعض المنتجات الموجوده بالفعل في السوق، وبدأنا بتنفيذ الحوض الخاص بالمنظار وتصميم البادي بشكل عام. طلبة الكلية ما اكتفوش بمشروع تخرج مبتكر هيخدم كليتهم ويقلل كتير من قوائم انتظار العمليات الجراحية، خصوصا وانه بينهي تعقيم المناظير عقب الجراحات في 8 خطوات بس. بالنسبة لمراحل تعقيم المنظار، انا بضخ مية الاول في المنظار، وبعد كده بصرفها بأي ملوثات في المنظار، بعد كده بجفف المية دي وبضخ مادة معقمة، وبفضل ناقع المنظار فيها لمدة ربع ساعة تقريبا، وبعد كده بصرف المادة دي على نفس الكونتينر بتاعها، ولأن بستخدمه أكتر من مرة. وبعد كده بضخ مية تاني عشان أصرف أي بقايا للمادة المعقمة ديت من المنظار. بعد كده بنشف المنظار تماما اللي هو يبقى جاهز للاستعمال مرة أخرى. احنا في دماغنا كذا فكرة علشان نقدر نطور من أداء وكفاءة الغسالة بتاعتنا. نضيف مرحلة الغسيل بالإنزيم، يعني بدل ما نغسل بالمية والسايدكس، لا احنا هنضيف مرحلة غسيل بالإنزيم علشان نحقق أقل عدوى. ممكن أعمل الغسالة دبل سينك، يعني أغسل منظارين في وقت واحد، وده طبعا توفيرا للوقت مش أكتر. أنا محتاجة إن أول ما أحط المنظار الباب يتقفل والغسالة ما تفتحش إلا بعد ما تتم مراحل الغسيل كلها، وده طبعا لأغراض السيفتي. أعتقد إحنا لو نجحنا في الخطوات دي كلها هتبقى الغسالة بتاعتنا تقدر تنافس كل المنتجات اللي في السوق. الطلبة قرروا يعملوا صيانة لأجهزة مستشفى المنصورة الجامعي بالكامل علشان يوفروا على الجامعة ويفيدوها كمان، وعشان حاجة أهم بالنسبة لي على الأقل، أصل اللي بيعملوه بيثبت إن مصر تقدر قوي، والدليل في المنصورة.